نفهم شو السيرة من الاولاد اللي وراي. شو السيرة؟ شو السيرة؟ عارف شو السيرة؟ بعرفش، انت بتعرف شو السيرة؟ شو علاقة الأمم المتحدة بجمعية الرفق بالحيوان؟ افتح سيرة. طيب احنا سألناهم سؤال وهم ما عرفوش الجواب. وش السالفة؟ قدام انتم من الالف الف هذول الخبرة. ايوه صار انت يعني مع خبرة. مع خبرة وصرت عشت بالبدو. بدي اسألك شو السيرة دار زيت كلهم نخشين؟ عرابي معلمي هو اللي اكتشفني في موهبة التمثيل جواد عبد الغني. الله يسعدك. طيب انتم موافقين انه نذيع؟ اهلا اهلا اشرف حبيبي اشرف. بطيخه حمراء، بطيخه خضراء، وين هذا؟ وين موجود؟ نص شكل خشبي. على برنامج شو السيرة، موقع البرك، احلى عبيدة واحسن فنان. مشاهدينا بلشت حلقتنا لليوم، اجينا انا بحكي اللي بقلبي، انا بحكي شو ما بدي، اعطيني موسيقى بغني عربي شرقي غربي عربي، بطلع شو السيرة، بنفهم شو السيرة. بس حلقتنا اليوم بلشة عادي يعني، انتو تفوتوش يعني بصدمة نفسية من اللي صار، عادي مش كل الناس تعرف شو السيرة. الجمل رفض؟ زرافة. طيب مع بعض انتوا جاوبتوا. انتوا رح تاخذوا من عنا جائزة ورح تدخلوا على سحب على جائزة قيمة. طيب. مشاهدينا بعد ما وعدنا الاولاد اللي عملنا فيهم مقلب انه ياخذوا هدية، بحبشنا بحبشنا دورنا دورنا وعرفنا انهم هون في محمص الهلال. مرحبا. اهلين. شو الاخبار؟